ايه. تحت. الشباب هنا مش تحت اخر شيء الظاهر. لا. السلام عليكم. لا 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 لا، خلنا حبايب. اسمع، يبينا نزبنها في مكان هنا، بعدين نطلع لهم حبة حبة. لا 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 لا، يقري الحياة. لا لا يقري الحياة. تكفى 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 تكفى. يلاحقني صح؟ تكفى يا اخوي تكفى. الله لا يشغلنا الا بضاعته. نزل لي والله طابقين بس عشان يكسر. ايش الاماكن الجميلة هذه؟ افجر راسك انا. جالس تفرفر هنا وش تسوي؟ هذا اللي كسر الموتر قبل شوي. You've been spotted. شلون؟ يا شباب ما في درج ثاني. كيف خالد؟ من وين طلعت؟ انا بجي معك. معك. طلع عليكم اي مطرقة. You've been spotted. انت في كفر. انت في كيف طيحك؟ لا طيحت خويي انا ولا كيف؟ اذا تقدر تسوي البوم. معي البوم. تعال تسويها. اموت اموت اموت. يا خالد يا خالد. دمك عشان التشبيه انا. يا ولد 2-0. خالد شغل aimbot. ما في رجعة. ما في على الفضايح. اقول لك مشغل البث يا اخوي، شغل شغل. ابو نظارات شمسية بالليل موجود ما عليه. امور طيبة ازهل. مونتي مونتي. انا يمديك تفجر من فوق. السلام عليكم. درعمت الدرعمة يا ولد. سلام. شايف الاسلاك. معي مطرق يا خالد، اي شيء. افا يا ولد. اثنين ساعة يا ابوي، ساعة عشان ينفجر. ثم سكت ثم سكت. يا اخي ليتني اعرف. يا جماعة الخير ما يصير كذا. نعم. هذا هو. وين هو؟ تحت تحت. نزل من هنا. كسر الكاميرا اللي فوق. وين؟ لا تضحك، لا لا تضحك يا وسخ. اطلع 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 فوق، اطلع فوق. وين؟ هنا اللي قدامك هذا اكسره. اوه معي مطرقة. انت قدامك. وين هو يا جماعة الخير؟ انتبه فخ، انتبه. طف البث، طف البث بسرعة قبل لا توصلهم اللقطة. يا رب ما شاء، يا رب ما شاء، يا رب ما شاء. حسبي الله عليك. توبة ابقى اخر واحد. قال درعم تموت ما حد درى عنك. يا شين والله.